الصلاة والسلام على رسول الله. صلوا على رسول الله. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بصحة وعافية وتكونوا كامل مزهرات ومشرقات يا ربي. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما راه موضح في عنوان الفيديو، راح يكون فيديو تاعنا على روتين العناية بالبشرة. في هذا الفيديو خصصت لكم روتين عناية للبشرة، يعني الكل بنت راهي حابة يكون عندها روتين يومي أو أسبوعي لبشرتها ومش عارفة من وين تبدأ أو وش هو الروتين المناسب لنوع بشرتها، وإذا بشرتها صح راهي محتاجة لروتين عناية أو لا. في هذا الفيديو حاولت أني نشرح لكم ونمد لكم أهم الأساسيات للعناية بالبشرة ونصائح تخص كل بنت لازم تعرفها قبل ما تبدأ تعمل أي روتين للبشرة نتاعها. كذلك أهم المنتجات اللي نحتاجون في الروتين تاعنا. تابعوا معايا هذا الفيديو للنهاية. أكيد ما تنسوش إنكم تدعموني بالاشتراك والإعجاب للفيديو، وهكا باش يوصلكم كل جديد، وخلوا لي كامل اقتراحاتكم أو آرائكم في الفيديوهات الجاية بإذن الله. اولا وقبل كل شيء، اذا كان عمرك اقل من 18 سنه وما عندك حتى مشاكل في البشره نتاعك مثل الحبوب او النقاط السوداء او القشور او المسامات المفتوحه وغيرها، من الافضل انك ما تحطيش اي منتج على البشره نتاعك، وتحاولي انك تحافظي على وجهك كما هو، وتحاولي ثاني انك تبتعدي على المكياج، لانه هو السبب الرئيسي اللي يدير لنا الحبوب والمسامات الواسعه، هو اللي يدير لنا هذيك المشاكل اللي في البشره. ثاني حاجة معرفة نوع البشرة نتاعنا. لازم كل بنت تعرف نوع البشرة نتاعها، لأنه كما نعرفوا كاين حوايج يخرجوا على نوع بشرة وحوايج ما يخرجوش على بشرة. هذه الخطوة أساسية وضرورية، لأنه معرفة نوع البشرة هو اللي راح يساعدنا في علاج كل المشاكل اللي تعاني منهم البشرة نتاعنا. وكما نعرفوا أنه أنواع البشرة 4 أنواع أساسية. عندنا البشرة المختلطة، البشرة الدهنية، والبشرة الجافة، والبشرة الحساسة. راح نمدلكم كيفاش نعرفوا البشرة نتاعنا لأي نوع تنتمي. أولا البشرة الدهنية اللي تكون دائما زيتية وتكون فيها لمعة في كل الوجه. ثانيا البشرة الجافة تكون مشدودة أكثر وتكون ناشفة، وفي الأغلب دائما يكون فيها تشققات. ثالثا البشرة الحساسة اللي تكون فيها بقع حمراء وتتأثر من الشمس وتتأثر ثاني من أي منتج يتحط عليها. أما البشرة المختلطة اللي نحسوا أنه نصفها يكون زيتي ونصفها يكون جاف، مثلا المنطقة اللي في الجبهة والخدود والأنف نحسوها زيتية، أما باقي الوجه يكون جاف ومشدود. بعد ما عرفنا البشرة نتاعنا لأي نوع تنتمي، وإذا صح البشرة نتاعنا محتاجة روتين عناية أو لا، نروحوا لأهم الخطوات الأساسية في الروتين اليومي والأسبوعي نتاعنا. أول خطوة في روتين تنظيف البشرة دائما هي إزالة المكياج، وإزالة المكياج راح تكون بمزيل المكياج ديماكيون، يعني ماشي بالماء، ولازم تكون يوميا مش مرة في الأسبوع. حاجة أخرى، حتى وما درناش مكياج وما درنا والو في لابو نتاعنا، لازم في الليل نحو هذيك الغبرة والتربصات اللي تكون في لابو نتاعنا بالديماكيون. احسن وافضل اوميسيلار اللي كامل تستوه وخرج على الفيزاج نتاعهم، وانا تستيتو دفوا هذه القرعه الثانيه اللي راني نستعمل فيها دركا، يتيح على كامل انواع البشره حتى البشره الحساسه، وينحي كلش. ديجا مكتوب فيه لو فيزاج لي زيو لي لافر، ينحي الماسكارا والايلاينر، يعني ينقي البشره مليح مليح، ينحيك لي فون دو تا، ما يخلي والو، حتى الجلوس تاني ينحيه. ولو بري نتاعو يكون انا هذا شريته 25,000 وكاين اللي يدير 30,000، يعني ما بين 25 و 30,000. من الافضل انك تستعملي مع هذا الكوتون ديسك لانهم خاصين بالبشره. الصغيره دير 10,000 والكبيره دير 15,000. ثاني خطوة في الروتين تاعنا هي القماج اللي هو التقشير. لازم علينا نقوموا مرة إلى مرتين في الأسبوع بتقشير البشرة. الفوائد نتاعو انه يزيل لنا هذيك الخلايا الميتة من الجلد، وينحي لنا ثاني هذيك الدهون والجراثيم المتراكمة على الوجه. كذلك انه يقلل لنا من ظهور هذيك الخطوط الرقيقة اللي نلقاوها على الوجه.
هنا بالنسبة للتقشير عندك الاختيار انك تختاري التقشير الطبيعي اللي يكون متوفر من مواد طبيعية متوفرة في كل بيت، اللي كامل يديروه والكامل أغلبية يخرج على جميع أنواع البشرة، اللي يكون متكون من السكر وزيت الزيتون والقهوة اللي نديروا به حركات دائرية. أو تختاري انك تشري قماش يليق على البشرة نتاعك ويكون يسهل عليك. انا في القماش كنت نستعمل هذو زوج ومازالني لحد الان نستعملهم. عندي هذا فينوس من لاغام فيو ديرم اللي يخرج على جميع انواع البشره، ما يديرش حبوب، يرطب البشره، وفيه حبيبات رقيقه اللي ما يخلوش البشره تتجرح. وهذا مستعمل يعني من طرف ياسر بنات، يعني يستعملوه ياسر بنات هذا ويحوسوا عليه ياسر، ويكون متوفر يعني عند كل الكوسميتيك. السعر نتاعو يدير وقيل 35,000. وعندنا هذا ثاني كلين كلير، هذا ثاني روعة، ثاني يحتوي على حبيبات رقيقة اللي ما يجرحوش البشرة نتاعنا، ينحي لنا هذيك الأوساخ والدهون الزائدة اللي في البشرة نتاعنا، وينحي لنا ثاني الرؤوس السوداء. تقدري تستعمليه كمنظف يومي للبشرة نتاعك، وخالي من الزيوت، يخرج أكثر ثاني على البشرة الدهنية لأنه ينحي لنا كامل هذيك الزيوت الزائدة على البشرة نتاعنا. السعر نتاعو وقيل ثاني كيما الأخر 35,000. ومش بشرط انك تتقيدي بهذا القماش، يعني تستعملي القماش اللي مولفه ديريه وما يخرجلكش الحبوب في البشره نتاعك. ثالث خطوة في الروتين تاعنا، لازم كل بنت يكون عندها غسول خاص بنوع البشرة نتاعها ويخرج على البشرة نتاعها. لهنا كيفاش تختاري نوع الغسول، نمدلكم لهنا طريقة كيفاش تختاري نوع الغسول اللي يخرج على كل نوع بشرة. الغسول المناسب واللي يخرج على البشرة الدهنية اللي يكون أساسه جال، يعني الوقت اللي تجي راح تشري لازم تركزي على هذه النقطة اللي بالنسبة لأصحاب البشرة الدهنية. أما بالنسبة للبشرة الجافة لازم الغسول نتاعها يكون من النوع الكريمي، يعني القوام نتاعو يكون كما الكريم. نروحوا للبشرة الحساسة اللي لازم ما يكونش فيه مواد معطرة وكحول، يعني لازمك تقراي لهنا وتتأكدي انه ما فيهش اي مواد معطرة ومواد فيها كحول. اخر نوع اللي هو البشرة المختلطة، اللي ممكن نستخدمه غسولات اللي تكون على شكل جل او الغسولات الكريمية، يعني حسب النوع الغالب على البشرة اذا كان دهني او جاف. نمدلكم رأيي عن بعض الغسولات اللي استعملتهم أنا شخصيا هكا باش نساعدكم في اختيار الغسول المناسب للبشرة نتاعكم. كاين هذا لوريال يخرج على جميع انواع البشره، اما هذاك اللي تلقوه مكتوب فيه بالاحمر هذاك يخرج فقط على البشره الدهنيه. هذا التنظيف نتاعو يكون عميق، ما يستعملش بشكل يومي، يعني يستعمل 3 مرات الى مرتين في الاسبوع، لانه التنظيف نتاعو كما قلت لكم عميق. هذا يمد نعومه للبشره روعه، هذا عن تجربه روعه لجميع انواع البشره. وكاين هذا بابيلوكس، هذا ثاني روعة، خالي من الصابون. هذه الحاجة اللي عجبتني فيه انه خالي من الصابون، يقضينا على الحبوب، ينحينا البقع الداكنة، ينحينا ثاني الكلف. نستخدموه بشكل يومي مرتين في اليوم، مرة الصباح ومرة العشوة. هذا يخرج على البشرة الدهنية أكثر. وجربت ثاني هذا سواليس اللي ما مدلي حتى نتيجة، ما عجبنيش كامل. هذا كاتبين للبشرة المختلطة والدهنية كل لون نديرينه خاص ببشرة معينة، ما عجبنيش كامل، يدير 25 ميل. هذا نيتروجينا، هذا روعة. هذا كاين المجموعة الصفراء اللي تكون خالية من الزيوت، هذه تستخدم البشرة الدهنية واللي فيها حبوب. أما هذه المجموعة الزرقاء هذه غنية بالجليسيرين وغنية بالشمع النحل، حاجة كما الفازلين، ويناسبوا البشرة الجافة. وكاين هذا صابون الشب اللي تعمدت اني نحطه في الفيديو، هذا روعة اللي عندهم بشرة دهنية، يغلق المسام ويضيقهم ويمدلك تفتيح من اول استعمال، عن تجربة روعة. هذا ينحلك ثاني حب الشباب، يدير 30,000 25,000، يعني قدر تلقيه 25 ولا 30.
اخر واهم خطوه في الروتين نتاعنا هي مرحله الترطيب. لازم وضروري جدا ان نرطبوا البشره نتاعنا بعد ما نكونوا قشرناها واستعملنا الغسول نتاعنا. واكبر خطا اللي تقول لك عندي بشره دهنيه ما نرطبش وما نحتاجش لترطيب، لا، حتى اللي عندهم بشره دهنيه يحتاجوا للترطيب، لان الترطيب الفائده نتاعو انه تحتاجوا البشره لانه يزيد نسبه الماء في الوجه. لهذا ينصح بكثره شرب الماء، هو بدوره يرجع لنا هذيك نسبه الماء اللي تفقدها البشره طوال اليوم. كإضافة نقدر نزيدوها للبشرة تاعنا المعروف بالتونر. الفائدة نتاعو انه يعمل على قبض المسامات الواسعة في البشرة وينعش البشرة تاعنا، كذلك انه يقللنا من الافرازات الدهنية خلال اليوم. يتحط بعد الغسول وقبل المرطب مثل ماء الورد البارد، خاصة البارد، يعني من الافضل انه دائما ماء الورد تحطيه في الثلاجة باش الوقت اللي ترشي به الوجه نتاعك يتقفلوا هذو كامل المسامات ويعطينا انعاش للبشرة نتاعنا. وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم ونكون جاوبت على كامل التساؤلات نتاعكم. ما تنساوش تدعموني بالاشتراك على قناتي وتفعلوا هذاك الجرس هكا باش يوصلكم كل فيديو ننزله، وتهلاو في رواحكم، وان شاء الله يا ربي نلقاكم في فيديو جديد. سلام.